طلع اسمي بالطيارة وتحدوني يشيلون بوكسات بالعماير. تخيل انت، غدرني وما قدر. بعد ما نوكناهم هم ذولا كانوا دو انتقلوا وين؟ بالعاليه. جابوا squad هم جو، خليكم وين fight، ما احرق عليكم. يريدوا يشيلوا بوكسات، وتخيلوا ايكي شال بوكسات. يلا تعالوا شوفوا ال fight وياهم. لا. شباب وينكم؟ بس احب اقول لك اليد تلمد عليه يكسرها. مرة ثانية تصير قدها تضرب بوكس، لا تضرب بوكسات بالهواء. بقى الرابع الاخير. لا تنسون ال like والمتابعة واخوان. برنامج الاحمر تعرفونه، الكل يكتب ايك ويجينا هناك.